فأذكر أن أحد الإخوة عنده عمل دعوي في أندونيسيا، وهو أخ إماراتي جزاه الله خير، ويكفل قرابة أظنهم 5000 ما بين دعاة وطلاب في أندونيسيا، ويمشي لهم رواتب وينشرهم في أندونيسيا للدعوة. جلست معه وحدثني عن بعض الأمور في أندونيسيا. طبعا أندونيسيا كما تعلمون هي 17,000 جزيرة، بعض الجزر صغيرة ما يسكن فيها أحد أكثرها، والجزر المسكونة هي 3 فقط، جاوة وصومطرة والثالثة وش يذكروني؟ ساكتين في الجغرافيا ولا جاكرتا العاصمة. المهم فيه الجزيرة الثالثة. بقية الجزر صغار ممكن فيها سكان 1000 2000 5000 10000 إلى آخره. عدد سكان أندونيسيا قريب من 270 مليون إلى 300 مليون. فيقول لبعض هذه الجزر لا يصلهم بث تلفزيوني، ما عندهم أصلا كهرباء، جزيرة ساكن فيها 400-500 شخص يعيشون على صيد السمك وشيء من الزراعة، يولد الواحد منهم ويموت وهو في هذه الجزيرة، لا يركب البحر إلى جزر أخرى، وليس عنده مال أصلا حتى يذهب إليها، فهو عايش وخلاص قنع بفكره في هذا المكان. يقول فأنا أحرص أن أرسل إليهم الدعاة. يقول فذهب أحد الدعاة إلى إحدى هذه الجزر، وإذا هم قوم بدائيون أبد، ليس لهم أي اتصال بالعالم الخارجي، وهي جزيرة نائية وليس فيها ما يدعو الناس إلى المجيء إليها أو الاستثمار فيها. يقول وهم قوم بدائيون متخلفون، ما عندهم أي شيء، حتى إنهم يعيشون عراه. قلت عجبا، طيب ماذا يعبدون؟ قال تتوقع يعبدون إيش؟ قلت يعني يمكن أصنام. قال ما عندهم أصنام أصلا، حتى عبادة الأصنام ما وصلت إليهم، ما جاءهم أحد يقول عبدوا صنما. يقول لكن فطرتهم إن فيه رب، لكن ما جاءهم رسول من هذا الرب يبين لهم يعرفهم بربهم أو يأتيهم بكتاب من عنده، ما جاءهم أحد. يقول لي هل تدري ماذا يعبدون؟ قلت يعني عندهم عبادة. قال أكيد، ما هي الفطرة في القلب تدل إن فيه موجد لهذا الكون، لكن من هو ما نتعرف إليه إلا عن طريق الرسل. قال تدري ماذا يعبدون؟ قلت ماذا؟ قال يعبدون الطائرات. قلت عجيب، أن تقول إنهم متخلفين. قال نعم، هم لم يروا شيئا في حياتهم أعظم من الطيارة، فإذا سمعوا صوتا وضجيجا ورفعوا أبصارهم ورأوا شيئا يلمع فوقهم جميل المنظر بألوان زاهية وأنوار وإضاءات، ما رأوا في حياتهم أجمل من هذا الشكل، وهو فوقهم ويأتيهم ويذهب عنهم، فيقولون هذا ربنا، ويؤدون له يصفقون وكذا هذا ربنا. فإذا مرت الأخرى قالوا هذا ربنا. يقول حتى جاء هذا الداعية وأخذ يعلمهم الإسلام.